اهلا وسهلا بالبطيبيطات. صباح الخير، صباح النور والسرور اختي، صباح الرباح والرزق والصحة وتيسير الامور. تصبحوا وتربحوا. اصبحنا واصبح الملك لله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الله يرزقنا خير هذا النهار يا ربي. فطور متواضع اختي، وندوزو مباشرة للمطبخ. واحد اللقطة ما صورتهاش، شوفوا الكوزينة البارح صورتها لكم في اللقطة الاخيرة في الفيديو، انني طفيت الثلاجة وكلشي. ايوا اختي بقيت جالسة بما انني ما كنعسش بالليل، بحال دابا كنمونطي لكم الفيديو في 3 ديال الليل. كنت اختي غا دايزه من حدا الكوزينة، بانت ليا باللي داك الفريغو صافي داب داكشي، قلت صافي قبل ما نمشي للناس غسلتها وخدمتها، غير ما رديتش لها الخضرة حتى الصباح، رديت غير الدجاج وداك التخربيق ديال الفريغو صافي. وهنا قلت نبارطاجي معكم الغديوه الخفيفة وما تخيلوش بعدا على راحة حسيت بها مني جمعت الكوزينة في داك الوقيته ونعست اختي مرتاحة، وفقت لقيتها مجموعة. يا سلام، عرفتي كون خليت ديك الروينه حتى الصباح نتخربق. بالاخص راكم عارفين الانسان ملي ما تينعسش ويفيق في الوقت راه ما تيكونش عنده داك الجهد، حيت الجهد اختي راه في النعاس، تنعسي في الوقت وتفيقي في الوقت. هاد السهر هذا ما داير شي كيدي الصحة. المهم الغديوه غندير فيها جوج فخيضات، العطريه، بصيله، الثومه، الربيع، بركة، فليفله، وطريف ديال الحامض، ونخلي اختي داكشي يتشحر مع راساتو. وندوز درت كاس ديال الماء صافي، وغادي ندوز انايا هنا نصاوب واحد الكيك ساهل ماهل، ما فيه لا دانون لا حليب لا حتى شي حاجة، المكونات جد بسيطة وتقريبا كتواجد في اي مطبخ. هنا اختي غادي ناخذ 3 ديال جوج يا ربي، جوج ديال البيضات، وغادي ناخذ كاس لاروب ديال الزيت، يعني كاس ما عامرش، وكاس ما عامرش ديال السنيده. وكيف ما كنقول لكم دائما غادي تشوفوني بزاف كنصور لكم غير من المطبخ، حيت اختي راه ما عندي حتى شي روتين. الدار راكم عارفينها، راني مصوراها ومعاوده، جوج ديال السديدرات وداك ال fauteuil والطبله جامعه الزربيه جامعه المخاد، كنشطب شي طيبة عادية، كندوز الجفاف في نص نهار الاخر صافي. داكشي باش يعني ما عنديش فيها شي روتين باش نصور لكم، اغلبية الوقت كندوزو هنايا في الكوزينة. المهم كطربي ليا اختي داك البيض مزيان حتى كيولي كريمي كيعقاد، كيف ما قلت لكم قبل. كديري قبيصه ديال الملح ومعلقة ديال الخل ونص معلقه ديال البيكربونات، كتخليهم حتى لاخر مرحلة الا بغيتي، الا ما كانوش بلاش. المهم هنايا حكيت واحد الحامضه، حكيت قشور ديالها وقسمتها على جوج وعصرتها شوية، حيت لقيتها قاصحة ما فيهاش الماء بزاف صافي عصرتها. ملي بغاش تعصر حكيتها شوية، المهم باش تنسم لينا. ان شاء الله قريبا غادي نبارطاجي معكم واحد المنسم خطير، انا نبارطاجي معكم واحد الطريقة ديال تصاوبوا النكهات في الدار، كيبقاو حتى ل 20 يوم، طريقه رائعة. وغادي نحط لكم حتى ال page ديال الشيف اللي كناخذ من عنده هاد الوصفات هادي، رائع رائع، واحد الانسان يستحق التقدير ويستحق انني فوقاش ما خديت من عنده شي حاجة نطاقي القناة ديالو. صافي هنا درت الدقيق وليت كندير واحد المعلقة ديال ويلي لا مرتديلا المربى، معلقه ديال المربى ديال اللي كتمشي مع الحامض، بحال الليمون، بحال المربى ديال الخوخ، مربى ديال المشماش، هاد النكهات كاملين راه كيجيو زويونين مع بعضياتهم. صافي البنات الخليط يكون شوية خفيف، ما يكونش ثقيل بزاف. صافي كترشي المولات. غادي ندير هاد الصغيور هذا، غادي نجربو واش كيلصق ولا لا. خديت منه غير جوج 3 دراهم، راني بارطاجيت معكم فاش خديته. المهم انا كنحماق على هاد الشيء البنات، راه غير ما عنديش اتساع وما عنديش الامكانية تما، راه باقي ما عمري نسالي من الشريان ديال المشاقف. العشق الابدي ديالي هو هذا انا. صافي هنايا درت الكيكه كطيب، الغديوه كطيب، دزت اختي نغسل دوك المعينات، دوك المشيقفات اللي ما كيتسالاوش النهار كامل وهما تمايا، كيفاش الله اعلم، بحالي بحالكم البنات. فركت الدنيا. وهنا غنستغل الفرصة ونطاقي لكم واحد القناة ديال واحد الانسانة الله يعمر ليها الدار، ودارت واحد المبادرة، مع ان القناة ديالها صغيرة مسكينه بحالنا، القناة ديالها صغيرة وباقا كتقاتل والمشاهدات طايحين، ومع ذلك دارت واحد المبادرة طيبة كتبين على انها انسانه كتبغي الخير للجميع، الله يوفقها. غنخلي لكم القناة ديالها هنا، وفضلا وليس امرا البنات. الصديقات الغاليات، الله يسهل عليكم ويجازيكم بخير. الا جات على خاطركم دخلوا عندها وتفرجوا فيها ونتعاونوا معاها باش تحقق الشروط ديال القناة ديالها. تفاجات انها حطات قناتي مسكينه وقالت لهم دخلوا عند هاد الاخت، مبادرة زوينة من انسانه زوينة سميتها لطيفة، اسم على مسمى والله العظيم. انسان سبحان الله راه تقدري تعرفي المعدن ديالو من اسلوبه في الهضرة، كتحسي به. لحقاش كاين اللي ما يقدرش يدير هاد المبادرة واخا يكون واصل ما يقدرش. انا كنشوف قنوات حتى الا ذكروا شي حاجة ولا الا جاوبوا على تعليق ولا الا ما يذكروش اسم القناة ديال شي وحده هكا، تيقولوا غير نجاوب ولا شي لعبه، المهم بحال هكا راكم فهمتوني، ما يقدروش يذكروا اسم القناة. العكس ديال بزاف ديال الاخوات اللي عاد قالوا بسم الله وكيتسناو انهم يوصلوا معاهم الناس. المهم ما نديو تقليد ديال حتى شي حد، الله يوفق الجميع. صافي راه كل واحد وتفكيره، كل واحد وعقله على قده، الله يجيب التيسير للجميع. كل واحد حر يقدر يطاقي اللي بغا ويخلي اللي بغا. انا غير قلت لكم غير توضيح على ان هاد الانسانة من دارت هاد المبادرة حسيت بها انها انسانه طيبة، الله يجيب لها التيسير، ونتمنى في القريب العاجل انها تحقق الشروط ديالها. صافي ما نكثرش عليكم الهضرة. المهم انا هنا بديت كنمسح في هذوك المنظمات، كنمسحهم دائما. غسلت هذيك l'appareil، شنو سميتها l'appareil، العصاره ديال القهوة، غسلتها حتى هي وقلبتها تمايا. تسالات ليا القهوة مطحونه، خصني حتى هي نمشي نطحنها. المهم هذا هو الغدا، غادي نمشي نتغدى ونرجع نبارطاجي معكم الكيك. صافي البنات، شوفوا اختي ما عرفتش كي كتبان لكم ولكن جات بنينه، تيقوني اختي راه ما تنكذبش عليكم. المهم هنا الكيكه وبنتها، ها نتوما بنتها كيفاش جات. غتبان لكم الكيكه ديالي ما منفوخاش بزاف، ولكن راه جات مفشفشه ما منفوخاش غير حيت نقصت منها الخليط. صافي شوفوا كيفاش جات. غادي ندهنها بشوية ديال المربى وغندير لها الكوك. الله يجعل شي بركة البنات. شوفوا انا راه كيكة راه ملي كنكون بوحدي كتدي ليا 4 ايام 5 ايام وكنعطي منها، كناكلها كاع بوحدي. مشيت عند التورية ندي ليها، الا كنت دايرة ديال الشوكولا كنعطي لولد جارتي تيحماق على شي حاجة سميتها الشكلاط. ولكن الا كان معايا الزوج كتمشي اختي ما عرفتش كي كيدير ليها. كيحماق على كيكة. ايوا هادشي اللي كاين اختي. صافي هنايا مورا ما تغديت ودازت شي ساعة ونص تقريبا، بقيت كنتفرج في الفيلم ديالي وكنشرب قهيوه، وقطعت لي واحد المرصوات صغيورين من داك الكيك الصغير. صافي حتى مورا العصر تقريبا ووجدت ال goûter. وقبل ما نطلع للسطح، انا غادي نجلس في السطح، الجو رائع، واحد الاجواء يا سلام. اليوم اكادير بالاخص في العشية كان فيه واحد الجو ديال شي واحد عنده الطوموبيل ديالو ويمشي يا اختي يدور غير في الجبال ديال اكادير، الله يجعل البركة. ولكن ما عندناش الطوموبيل، غنطلعوا للسطح حنا والسعادة هي تجري وحنا نجري وتنشوفوا شكون اللي غيعيا. هنا بغيت غير نجاوب واحد الاخت قالت لي واش هاد البلاكار واش عملي. شوفي اختي انا غنوريك، حيت كنت جاوبتك في commentaire وخفت ولا نكون غير انا عاجبني وشكرته اكثر من القياس، بغيت نوريك مباشرة. هانتي انا شنو دايرة فيه. مثلا هنا فين دايرة المعالق تقدري ديري انت اكثر من هادشي، فهمتيني. ولتحت دايرة دوك المولات ديال الكيك، دايرة هادشي ديال البلاستيك، داكشي ديال الحلوى، الطراب، هذيك الطحانه ديال الحوت ولا ديال المطيشه ولا. المهم هانتي شنو هاز. وكاين واحد المجر اللي كبير يقدر يهز لك بزاف ديال الحوايج، والاهم انه صحيح حتى الا بغيتي ديري فيه الماعن دوك الطاجيرات ديالو اختي ثقالين تبارك الله وصحاح، ماشي شي بلاستيك اللي خفيف تخافيه يتهرس. بالنسبة للثمن خديته ب 620 درهم الا كنت باقية كنعقل 620. راه كانوا عندي واحد المجوره كبارين تبارك الله وكانوا باقيين جداد، وخديتهم ب 15000 ريال. وقيله خديتهم 720 ولا 730 باش خديتهم، وصحاح بزاف بزاف. ولكن ما بغيتهمش حيت كانوا في ال noir وانا كنت بغيت شي حاجة في الابيض. المهم كنت كنحاول انني نبدل المطبخ وشي حاجة، والله الا بعتهم غا فابور واقيلا شي 50 درهم وجدادين. ايوا صافي كنت خرجته مع شي bagage. صافي هنايا اختي غيبان لكم قوة الضوا وقوه الخيوط، راه ملي كنكون كنشقى راه كنكون جاره كاع البريزات. صافي هنايا طلعت للسطاح، فرشت هاد الزريبيه هادي مخليها في السطاح، باغا نضربها عليها بواحد الحكة. درت عليها هاد المينطه. هاد الطبلة كانت لاحتها واحد جارتي اللي كانت باعت ليا الماكينة، الا كنتي كتفرجي يا اختي ليلى تحياتي ليك. كانت حطاتها حدا الباب صافي تلوحها، قلت لها اري نطلعها للسطح باش ما نبقاش انا فوقاش ما بغيت نجلس في السطح كنهز. كانت عندي وحده ديال البلاستيك دابا راه عطيتها، كنت كنبقى نطلعها للسطح وكنخليها تما وكتاكلها الشمس. اللهم هادي حتى ضرباتها الشمس وتلاحت، معليش صافي. هادشي اللي كاين. وجدت ديك الكليسه وجلست واحد شوية، من موراها اتصل بيا توريه، كان عندها المعلم قاد لها شي حاجة في الدار، كتوجد مسكينه كل مرة كدير حاجة. صافي قلت بلاتي نوض نمشي نعاونها شوية. ايوا مشيت عاونتها شوية، ولكن كنت سخفانه ملي مشيت، ما هضرتش بزاف ما ضحكتش. قالت لي مالكي؟ انا براسي قلت لها ما عارفه مالي، قلت لها دابا انت صافي عطينا نشوفوا داكشي اللي غنقضيو لك بلا ما تسوليني بزاف. صافي خلاتني مسكينه على خاطري، عطاتني شي مشتريات عطاتني حقي من الزيتون، لقيتها شرطات الزيتون. ما بارطاجيتوش معكم في هذا الفيديو، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله ونبارطاجي معكم. تنشري انا الزيتون باش نشرطو معكم ونوريكم الطريقة اللي كدير ماما وجده، كان كيجي الزيتون كيحمق. هذا ما كان صافي اختي، قلت كلشي وقيله ما بقى ما يتقال. نستغل الفرصة ونشكر البنات اللي دخلوا جداد، مرحبا بكم، واللي قدام راه الدار داركم، وقبلوا على اختكم بداكشي اللي كاين، ومرحبا بكم والف مرحبا. راكم مع اختكم، ماشي مع شي وحده اللي برانيه. كتبارطاجي معكم كلشي كيف ما هو، بلا زواق بلا نفاق بلا حتى شي حاجة. خليكم مع الفيديو اختي. بالنسبة للاخوات اللي كيدعاو مع توريه، الله يفرحكم ويسهل عليكم. كنقرا عليها الكومونتيرات ديالكم، كتفرح بزاف بزاف، كتقول لي صافي وليت مشهورة بديك الهضرة ديالها، هي العربية ديالها راه مخربقه، راه كتقتلني بالضحك، راه كنبقى شاده فيها وحق الله العظيم الا الحمد لله اللي ما كتقلقش. صافي. المهم نتوما كتشوفوني شنو كندير. ريهان غدا جاية بغات تلفنا باش تسلط للزنقه، بقينا حاضين مع تاعنا، وفي الاخر فعلا سلتات، ولكن كلات قتله ديال العصا، ما خرجت حتى قرصة واحد جوج قرصات. اختي الليل هذا فين غتخرج؟ فين غادي تخرج؟ مازال الصيف كتكون الدنيا عامرة، كنخليها فاش كتجي عندي كدوز معايا العطلة الكبيرة كنخليها يا اختي في الزناقي، ولكن راه كلشي خارج، الدنيا عامرة. اما هاد الوقيته وهاد الوقيته وقيته ديال المدرسة والبرد دغيا كيظلام الحال، راكم عارفين. ايوا هادشي اللي عطا الله. هاد البنية مشروكين فيها انا وتوريه، تنشوفوها في الاخر بمن غتعترف. البنات وانتم كتفرجوا ما تنساوش ليا j'aime، الله يستر عليكم. ما تنساوش اختي واحد التعليق يكون زويون بحالكم، هذا حقي ديال الزيتون. المهم ما تنساوش ليا j'aime، ما تنساوش التعليق، وما تنساوش تفرجوا في الفيديو حتى يسالي. ولا ما عندكش الوقت ماشي مشكل، تصنتي ليه، غير حطيه وخليه اختي يدوز، الله يستر عليك. وبارطاجي القناة مع الناس اللي كتعرفي، مع الاخوات والصديقات ديالك وعائلتك. ومرحبا بالناس اللي كيدخلوا عندي من طرف ناديه ومن طرف عائشة. المهم كاع المتتبعات اللي عندي كيدخلوا كيكتبوا لي جينا من طرف فلانه فلانه، مرحبا بالجميع بدون استثناء. هنا حنا مجمع الطيبات اختي، مجموعين على الخير، نزعموا بعضياتنا، نعاونوا بعضياتنا، نفرحوا بعضياتنا، حتى نوصلوا كاملين ان شاء الله. وبالنسبة للاخت اللي كتحط تعليق دائما مسكينه كتقول لي قولي لتوريه دعا معايا بالذريه الصالحة، شوفي حبيبتي دعوه غريب مستجابة ياك، واللي كيدي معاك من القلب راه ربي غيفرحك. شوفي ربي ما غيخيبكش، غير الصبر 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 حتى ربي تيجيب الفرج. ما غاديش ربي يحرمك من الذرية الصالحة ان شاء الله. الله يفرحك، وان شاء الله قريبا تجي تفرحيني في التعليق وتقولي لي الحمد لله العملية تمت بنجاح. تفرحيني يا اختي، غنفرح لك من قلبي. والا كنتي كتسكني في اكادير نجي حتى لعندك. الله يسهل على الجميع اللي في قلبها شي حاجة البنات، الله يوفقها يا ربي، دعوه خالصة. صافي هادشي اللي كاين. وانتي كتفرجي في الفيديو عندك شي ركنه مسخه، عندك شي قنيته خاصها تمسح، نوضي يا اختي، نوضي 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 يا اختي. ما تبقايش شاده التليفون النهار كامل وما تقضيش حاجة. بنادم قاضي حاجة لراسو، انت تبقاي شاده التليفون تفرجي. اياه، خدي الطاقة الايجابية، شوفي الافكار ديال الناس، شوفي التدبير كيفاش داير، شوفي الاقتصاد كيفاش داير. كل واحد كيسير حياته بالطريقة اللي كتناسبه، وانت كتاخدي منها. ماشي ضروري تعيبي شي حد ولا تشبتي بشي حد ولا تقلدي شي حد، كتاخدي فقط داكشي اللي مناسب ليك. شكون اللي صاوب هادي؟ ابي. مع دخل مع قال لي هادي راه صاوبها ابي. تبارك الله عليك، كيعرف يصاوب هادشي مزيان. برافو على باك. بالكولا. بالكولا. باش؟ بالكولا. كولا. ربي ساره ما تبقاش تحيد، صاوبها مزيان. مزيانه. خالتي تولي الداده فوق السطاح. عاودي انا شطح شطح بعدا عند السيرة، اجي شطح، اجي تكس تكس شطح شطح. هاي اللي رجعت الاخبار، انا اللي مولات الدراين نتصور خاطر. وهنايا جيت اختي بغيت ندير فيها، راني حادقه بزاف. شوفوا ديك الفراشة يلا شفتها. المهم بغيت نحيد ديك الدجاجة ونغسلها، صدقت اختي هرستها مع كامل الاسف. جات توريه بقات ناري، تخلعت وحق الله، كيسحب ليا تخرج ليا من التليفون. جات توريه مسكينه ما لقات ما تقول، بقات هكا تشوف. صافي المهم غسلت لها دوك الاواني ولبست جليليبتي وجيت في حالي. جيت لقيت راجلي كيطيب في العشاء، حيت ملي كنخرج ونتمشى بزاف كنعيا. انا عندي مشكل باش نقضي الاغراض اللي برا الدار. تخيلوا راه عندي دابا ما نقضي قسما بالله، وباش نخرج ونمشي نقدر نقضي غرض ديال شي حد وما نقضيش غراضي، ولكن ان شاء الله غادي نمشي نقضي الغرض باش نقول لكم شنو هو، باش تفرحوا معايا ان شاء الله يا ربي. انا عارفاكم تفرحوا لي اختي. صافي هنا وصلنا لنهاية الفيديو، نقول لكم مع السلامة وتهلاو في راسكم بزاف بزاف بزاف.